خوتنا السلام عليكم، toujours رانا مع la chaudière. اليوم عندنا la chaudière هذه Silber presque Beretta. هذه la chaudière problème في الغاز، toujours عندنا toujours مشاكل الغاز، يعني مشاكل تاع الغاز بزاف عندنا. يا الغاز راهو ناقص، يا الغاز راه فيه ال poussière تاع la soudure، عندنا الغاز فيه الوسخ تاع الرمل تاع كي يصابليو تيوات، ومن بعد ما ينيطوايوش تيوات circuit، ما ينيطوايوش، ومن بعد يعاودوا يطلقوا الغاز، راح يدير لنا مشاكل ديما في bloc الغاز، ديما مشاكل راهي في bloc الغاز عندنا. حبينا دوك نحينا ال bloc هذا، فيه الوسخ هذاك نتاع la soudure، ما تشعلش خلاص، كانت ما تشعلش. Démonter كيما قلنا، démonter bloc de gaz، تنحيلو هذو كيما راهي هذه المغطى هذه اللي منا، وكاينه المغطى اللي جاية من اللورا، وكاينه وحده تنحي ال modulateur هذا. كي تنحيه كاين trois becs، bec جهة ال modulateur، و bec في المغطى هذه تاع ال côté، و bec من اللورا هنايا. هاد les becs هما اللي راهم يخدموا يحلوا الغاز. C'est bon، حنا مشات la chaudière وشي هو كاين réglage. حنا رانا نشوفوا في la chaudière هنا، باش نشوفوا la chaudière في ال minimum تاعها قلنا نحيو لها خيط من هادو، نحيو لها خيط من هادو باش تمشي لنا في la vitesse minimum تاع الغاز. La vitesse minimum تكون entre 2 et 3، 2.5 ل 3 millibars. كيما رانا نشوفوا هنا، هنا راه عندنا réglage زايد شوية باش نشوفوا ال vis تاع كيما راهي la tournevis هذه هنا، هذه رايحين نقصوا بها هنا. كي نقصوا هنا نريقلو هنايا ال mano نتاعنا في 2.5 ولا 3 millibars كيما راهو يهبط درك ال mano. Voilà، هنا رانا نريقلو من بال tournevis، mano يهبط هنا، تقدر تريقليه 2.5 millibars. هذا تاع ال minimum اللي تمشي به la chaudière. ال minimum قلنا لك خطره خطرات فاتو، قلنا باللي رانا نسحقوه في ال sanitaire. كي تكون la chaudière تمشي شوفاج برك ما ياثرش، بصح لو كان تمشي sanitaire مش ما ياثرش في الشوفاج، ياثر mais التاثير تاعو ما يبانش. في ال sanitaire راح يولي la chaudière تمشي وتطفى في ال sanitaire، خطر عليه كي تجي ترالونتي هي لل minimum ما تلقاش minimum، automatiquement ما تلقاش minimum. باش تنقص النار كي تحمي هي sanitaire وتنقص النار تاعها باش تبقى تادابتي قد قد هذيك ال quantité تاع l'eau chaude، الماء البارد اللي راه يدخل ليها، تولي لازم تنقص النار. باش تنقص النار لازم ال réglage تاعها يكون 2.5 minimum. هذا حنا نديرو ال maximum، قلنا ال maximum نقلبو ال fiche هذه باش تكون عندنا électricité من la carte، كاينه puissance من la carte. كي نديرو la puissance هي تطلع حتى لل 9 juste تطلع، هذاك هو ال maximum. شو هو باش نريقلوه؟ نديرو la chaudière في position ramonage باش تمشي لنا pleine charge، ولا نديروها في ال sanitaire في ال maximum، تعطينا réglage اللي نقدروا نطلعوا به 9. كيما نحيو الخيط، مش حاب نقول لكم هكذا، هكذا هي تمد la puissance كاملة ومن بعد تولي ترالونتي. كي نديروا لها الخيط نتاعها تمد la puissance 9 ومن بعد تولي لل réglage تاع ال minimum، parce que هي راهي دركا في ال cas هذه راه تسحق غير ال minimum. La chaudière Silber هذه قلنا هذا نتاع ال minimum وهذا تاع ال maximum تاع ال 10. هذا لو كان نحبوا نريقلو ال maximum نريقلو من ال vis هذا تاع ال 10، هذا نتاع ال 10، ونحكمو هذا لازم ما نخليوش يدور، كاين مفتاح spécial تحكم هذا وتدور غير ال 10 هذا باش تريقل 9 millibars هنايا في ال mano تاعنا. طيب. Chaudière à ventouse، toujours مشاكل الغاز، نوصي ال plombier كامل، يعني نوصيهم ان شاء الله كي تخدم tuyau تاع الغاز كيما هذا دار nourrice، الله اعلم دار nourrice، كي دار la soudure من بعد ال poussière اللي لداخل ما نيطوايوهاش، تسمى ولات كامل جات لهنا la chaudière. السلام عليكم خاوتنا، تاع نحيي ان شاء الله خويا حميده، خويا حميده، حميده، حميده من الكبار، حميده technicien من وهران، نحييه بزاف هو وخونا مراد طهراوي، surtout مراد طهراوي.